Salam alaikum, Kirakom, j'espère que vous allez bien, que tout se passe très bien pour vous. Donc, il y a une nouvelle vidéo. Alors, comme je vous l'ai dit, je suis très malade. Donc, toujours les problèmes de baisse de tension en guerre. ندير هاد الحية في راسي باسكو شعري ما فيتاش. سلام بنات كراكم لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير ان شاء الله. انا غير معجل حنا والجري كاع ما كملناش والله العظيم. والله سي ترو بارابور وي كنا البو ما كان والو. انايا الجري غادي ننقص بنات. جوي ميغريغ. دونك قلت لكم دركت شعري بهذا باسكو سي با بوسيبل، سي شعري راه كاتاستروف. دونك لا راح نريكوبيرو واحد الصوالح شيناهم بشويه، راح نريكوبيرو واحد الصوالح شيناهم ابخي غادي نروحو مع سميه وكاع بغا نشري دي صوالح شعري باسكو شعري ما فهمتش، باسكو كاين بزاف قالوا لي الشعر يتبع الحاله النفسيه تاع البنادم. وي دونك الا راه يتبع في الحاله النفسيه تاعي باش جو كومبرون على شعري ولا كاتاستروف سي با بوسيبل. قلت لهم راني غادي نروح ندير بالطوندوز بالزيرو صايب باسكو سي با بوسيبل، راني نبان كي جيمس بوند والله العظيم. سينو قعدوا معنا دوك نصور لكم شويه بتي تور و فوالا راح نشري دي سوان شعري، غادي نهضر لكم على واحد السوان وبالك غادي ماكي في اللوطو باسكو لا سي با بوسيبل فوالا. فوغوج وين؟ عند فوغوج روحي منك. مين نروح؟ هاكوش؟ هاكا واه لكن حاسومية. فوالا لي في كيما شفتو ماكيت في اللوطو سمش ديزولي. دونك درت فون دو تان هذا كيكو اللي وريته لكم اي تري بيان. درت انتي سيرن ديور ودرت فيها ريكونتورينغ فيت فيها كان بلوش غير باش الصفوريه اللي تروح لي. فوالا شعري شديته بالنوادر. دونك فوالا فيت فيها روج على لافغ عيني راهم هكا ما فيهمش حتى حاجه. ابار لونتيسير ميم لا بود ما عنديش توسا اللي كانت في ساكي درت بها كل شيء. ايوا صافي داكشي كنت نورو لكم شويه ولا رايحين. هنا رانا مع دنيا جينا الاكسيون باغي نشري سيشوار باسكو انا خاصني سيشوار. هذا إليكس و سي بريس لا ميم شوز. سي ال ها سي ال كاين هذا سيشوار وكاين هذا يدير 9.50 وهذا يدير 12 يورو. سولي دو 12 صافي. وانا غادي ندي ان ماسك هكا هذا. انا شوف لا كاين 200 ولا خاصني ان ماسك ولا ابخي شامبوان باش ندير بيه لي سوال شعري، ماشي باش نديره
هذا الماسك جيبي ولا اوسي سي بيان اوسي شو ندير هذا وندي هذا هرس كل شيء غادي السكه طيحت هادو فوالا اللي فيه ديت هاد لو دي ماسك وديت هاد لو بلاد في الغوز باش نزوق كليك لا كون نحاول سي فورور j'ai pas trouvé de belle fourrure je cherche خاصني des coussins aussi je vais voir. Donc salam alaikum les filles نعاود نقول لكم salam alaikum encore une fois. Donc là راني في الدار كيما شفتوا ساعه رحت الاكسيون كاع دونك بغيت نقول لكم باللي c'est vraiment que je suis très malade. Donc دخلت الدار حاشاكم كلشي وتغاشيت وكاع on allait appeler le SAMU وانا ما بغيتش نروح لوبيتال على جال كوفيد وكاع باسكو فوالا دونك كاع هكا قلت ندير شويه كوراج normal c'est juste c'est une faiblesse ou je sais pas je vais voir après مع le médecin. Donc غادي نوري لكم à peu près شريت. Donc là je ferme la porte حبك j'ai acheté هاد لو بلاد رامي مونطو في لو لي راهم دايرين الحس سمحولي. دونك شريت هاد لو بلاد عند اكسيون سي ان بلاد روز شريته 9 €. ferme la porte شريته 9 € قريب 10 € قريب 10 €. Voilà, il fait 10 €, 9,99 € ولا il est très beau فيه هكا دي ريور هنايا c'est très beau. غادي نسيي نحلها لكم باش نوريكم كيفاش باغي نحله حتى نوريها لكم. فيه 1 متر 1 متر صبروا تشوفوا فيه 1 متر voilà sur 1 m 80 sur 1 m 40 il est assez grand. Voilà. Il est trop beau là. Donc franchement ce que moi je trouve les plaids que les joues simple هذا لا جاي عقليه تاع فيكتوريا سيكريت il est trop beau. هكا غادي نحط نديرها فوق كليك باسكو دوك بعد نوري لكم il est trop beau les filles. Donc اللي نجموا يشرو من اكسيون et ben foncez شرو هادو يديروا même pas 10 €. 9 € et quelques. وشيت ان سيش-cheveux donc شيت séchoir ها ولا سي دو لا مارك ال je sais pas يدير 12,50 € ولا 12 € ولا 11,50 € ولا ماني عاقله. انا شريته انا غير باش نشف شعري بيه. او il est trop beau شباب فيه دوري وكاع il est mat وفيه هنايا دوري والله لا شباب ها ولا فما ها ولا باسكو وليت كي نخرج من الدوش ما عنديش سيشوار تاعي خليته في البلاد ديجا وتاع الشيرات خليته خليناه تحت. دونك غادي نتيستي ونقول لكم اسكو حامي ولا لا. دونك غادي نقول لكم ودروك بغيت ندير لكم ان ماتش ثاني هذوك لي دو ماسك اللي وريتهم لكم ديجا شعري راه كاتاستروف يا خواتاتي سي با بوسيبل. شوفوا والله العظيم عندي 25 عام جامي في حياتي ما شعري ولا هكا كيما هاد الخطره ميم مو جي با كومبري والله الله يجيب الخير. دونك لا سكو جو في فير غادي ندير كنت باغي ندير ان سوان داكوغ انا ما نبغيش j'aime pas mentir. Donc ce que je voulais faire à la base كي كنت برا قلت ندخل الدار ندير ان ماسك نشاركه معكم ونديره في شعري ومن بعد ندوش وندير كاع شغل مي الله غالبكم فاي والله العظيم الهضره نهضرها بالسيف سي جوست كو جي برومي باش نحط فيديو اليوم مانيش باين باسكو ما حطيتش البارح وكاع دونك مانيش باغي نغيب على اخواتي العزيزات. دونك لا غادي نروح ندير لكم لا روسيت تاع لو ماسك وانا نخليه جو في لو ميتر دون لو فري وهكا غدوه ان شاء الله لو كان نصبح مليح با جو لو في سور مي شوفو. دونك ريستي افيك مو. فوالا مي بوتي. دونك في هذا لو ماسك تاع الشعر نحتاجو ان ماسك ديجا حطيته في القانوس قلت معليش نزيد نديره. نحتاجو ان ماسك ولا ابري شامبوان ولا والحسل داكور الحسل وصفار البيض. دونك صفار واحد انا اش غادي ندير هنايا غادي ندير حبه كومبلي تاع بيض بلوس ان اوتر جون دوف. دونك زوج حبه حبه بيض كامله وواحد غير صفار داكوغ. شويه انا كيما قلت لكم ما غاديش نديرها اليوم دونك ما غاديش ندير البيض باسكو البيض يخسر بالخوف. غادي نقول لكم غير فيت في كيفاش ندير هكا باش تشوفوا معايا. هنايا درت مغرف كبيره تاع ابري شامبوان. انا ديت هذا فريكتوس باسكو دايرين فيه باللي
بور ريباري لي شوفو. وغادي نزيد عليه الحسل. انا الحسل اللي يا خواتاتي مليح بزاف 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 للشعر. دوك ندير حوالي ملعقتين تاع الحسل. دونك هنايا انا عيني ميزاني بس خاطر على خاطر ندير هذا. شوفوا ديروه ورحموا عليا، هذا ما نجم نقول لكم يرطب الشعر، يرطب كوم با بوسيبل. وهنا تنجموا تزيدوا سوا زيت زيتون سوا اي زيت يكون عندكم، تنجموا ديروا اكثر من زيت. وكاينه ملاحظه صغيره لي في اللي حطيتو لي بور لي شوفو كولوري، دونك الا كي دايره لي ماش ولا خلينا من الزيوتات داكور اللي تكون دايره لي ماش ولا المهم بلون ميال في شعرها ولا ما ديرش الزيت في الشعر ابار زيت البابونج لويل دو كامومي ولا لويل دو كوكو. دونك الزيوتات صفرين اورانج هادو كاع يخلو دي غوفلي، دونك دي غوفلي رو في الشعر كي نقولوا احمر اورانج يحمروا الشعر داكوغ. هنا غادي نزيد انايا هنا غادي ندير الزيت كاع اللي عندي. نورمال عندي زيت خروع، زيت اللوز المره وزيت اللوز المره، واش عندي تاني زيت اللوز المره، وعندي لويل دو كوكو. وغادي نخلي هذا في الفريجيدير، ندير فيه زيوتات وكاع ونخليه في الفريجيدير. وغادي نزيد عليه جوج حبات بيض، حبه بيض كامله وواحد صفار، ونديرها في شعري وندخل ندوز كدرك مانيش قاده. دونك فوالا حبيباتي ربي يخليكم. فوالا مي بوتي راني عاود وليت. دونك لا درت لو ماسك هذا كيما وريت لكم دروك، حطيتها في بلاصته حطيتها في الفريجيدير. وغادي ان شاء الله نديرها في شعري في لي بوينت وكاع شعري وراه هكا ناشف بزاف، وندير عليه سيلوفان. دونك ندير عليه بابي فيلم ولا بابي اليمونتير كل واحد كيفاش يعيط له، ونخلي حوالي 2 سوايع هكا 3 سوايع ومن بعد نغسل شعري. وانا اليوم كنت رايحه نشري شامبوان ابري شامبوان وكاع دو نوفيل غام باسكو لو ايربوس اللي شريته اللي قلت لكم يطول الشعر سي زيرو. دونك من بعد ندير لكم عليها فيديو سبيسيال هكا ما تشوفوش لي برودوي اللي هما شويه غاليين وال aucun effet. Donc vraiment aucun effet, c'est juste شكله وصاي. وانا بروميير طون كان مليح شويه مي ابري ابارامون يطول الشعر وكاع مي سي دو نيمبورط كوا. فوالا هذه هي مي بوتي. دونك نخليكم جو سوي ديزولي باسكو لا فيديو على بالي بلي ماهيش شابه بزاف، مي والله ما بغيت نخلي اليوم ثاني بلا فيديو باسكو لي ميساج اللي وصلوني في انستغرام وكاع اللي تبغوا تشوفوني كل يوم وكاع ربي يخليكم ويطول عمركم ويعطيكم الخير ان شاء الله. دونك لا moi je vais essayer de me reposer, je vais essayer de dormir. غدوه ان شاء الله je vais aller chez le médecin pour voir شا عندي نيشان. دونك نخليكم نقول لكم بالسلامه، تصبحوا على خير وتصبحوا على ما تتمنون. نقول لكم بيزو وتهلاو في روحكم. قولوا au revoir.